مرحبا شباب بنات، شلونكم، شخباركم؟ طبعا احب اشكركم على 140 ألف مشترك، كله فضل ربي ثم فضلكم، وشكرا لكم من كل قلبي، وشكرا على الدعم، دعمكم بالسيارة. طبعا اكو احد التعليقات قريته انه مكتوب زين شعرك، شعرك ما لايق لك. اني والله ما نيتي ازين ابد، لكن لعيون هذا التعليق راح ازين، لان حب ينصحني. احب النصيحه، قدموا لي النصيحة افضل، لا تقدمون كلام مو حلو. مثل واحد يجي يعلق، لا يكتب مثل يغلط، اذا يغلط ما يحصل شيء. هو طبعا تعليق انا امسحه، هاي للعلم، لكن هو ما حصل شيء. بينما لا تجيني بنصيحتك الحلوة والطيبه، اكون انا احترمك وانت تحترمني، وكل احنا اخوه وكل احنا عراقيين او خارج العراق، كلكم على راسي. لكن شو اريد من عندكم؟ اريد من عندكم نصيحة تنصحني، انا اخوك الصغير ارجو من عندك تنصحني، انا محتاج نصيحتك اليوم. وهذا شعري انا راح اراك اياه. ولعيونكم، لعيون هذا التعليق، هذا شعر راح زين. بوسه بوسه بوسه. وهسه زين الشباب، مثل ما شفتوا الحلاق شلون زيني، وهسه هاي تسريحتي. طبعا اخبل، ما اطول الحديث وياكم، نبدي. نبدا بلو خيروك. انا حدوري بس شرط، اتفقنا راح اعطيه ثلاثة انا لو خيروك، لان المشتركين اكثريتهم طلبوا لو خيروك انا حدوري، بس اني انطيهن الحدوري. اول لو خيروك تاكل بيض ني لو البيض ني تغسل بيها وجهك؟ شلوني؟ بسرعة اختار، بسرعة. صعبات. بسرعة بصعبات، يلا. ما صعبة، تغير غير. بسرعة، ماكو تغيير ابد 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 والله. بسرعة بسرعة. ما اقدر اغسل. تغسل بيها وجهك لو بسرعة. منو منو هذا منو؟ ما يخالف، المهم تغسل بيها. اي بس منو منو المهم تغسل لو تاكلها؟ ها؟ غسل. يلا يلا شباب، هسه حدور اختار يغسل وجهه، خلينا نشوف حدور يغسل وجهه. يلا. اكسرها. شو اسوي؟ اكسرها، ما ادري. راح احط قصته بعد. شو اللي يحطه؟ اكسرها. لا لا، مو حلو مو حلو. يلا غسل غسل. هاي غسل. شفتوها؟ يلا. الله، راح يصير ابيض. يلا مثل ما شفتوا غسلت فيها اقطع. ليش ان شاء الله اكبر انت؟ صار بي ريحه. كوكو. هسه نبدا بلو خيروك ثانية، شفتوا شلون حدور؟ شوف خطيه يقول دبقت. لو خيروك ثانية. هو يكره الروبه طبعا، يموت من الروبه. نعمة الله هاي. تاكل روبه لو تطق باب الجيران؟ اطق باب الجيران. ليش؟ الا كسره. ولا اكل روبه. ها؟ اطق باب الجيران افرشه ولا اكل روبه. ابد ما تاكل روبه؟ زين روبه اسهل لك، واحنا تاكل هاي الروبه. احسن ما تطق باب الجيران. لا. كل شيء ما بيها، بيها شيء روبه؟ لا. قولي لا، قولهم قولي لا. لا. ها. ها؟ لا. ابد؟ هسه شنو ايش تاكل؟ لا. اكل باب الجيران. يلا يلا. طبعا نعتذر من بيت ابو علاء زعاطيط. اعذرونا، ما ادري بيهم انا من راحوا طبعا. زعاطيط زعطوط. يلا اعتذر من بيت ابو علاء بسرعه، اعتذر، قدم اعتذارك. اسف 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 اسف. يلا هاي اخر فقره لو خيروك. هسه حدوري نطلب من عنده بعد شغله واحدة، هاي اخيرة يعني. هو هم يكره الطماطه. تاكل طماطه لو رايجدي. رايجدي بس مو حلو. ها؟ مو حلو. رايجدي مو حلو، يقول رايجدي ومو حلو. لازم. يلا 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 سلام رايدي على كيف على كيف. والله ما حكى حكى زين، حكى زين. طبعا شكرا لكم شباب بنات على المتابعة، وان شاء الله اتمنى لكم التوفيق. طبعا عندنا فيلم جديد لكن لم يعرض لسبب امتحانات، وما اقدر اعرض فيلم بالامتحانات، وان شاء الله هاي امتحانات نصف السنة، وان شاء الله اتمنى لكم النجاح الدائم. وجوا كتبوا بالتعليق من باكر عندنا امتحان، كذا تكتب اني اشرح like. شباب طبعا مثل ما وعدتكم عندهم مسابقة على انستا، فهسه راح اراويكم الفائزين، راح اختار من عندهم اثنين فقط. طبعا هاي المتسابقين وهسه نبدا بيهم بدون زغل. لا ما زغل. ذو الفقار عدي سالم من بغداد، ألف مبروك ذو الفقار عدي سالم، ألف مبروك تستاهل. وهذا طبعا شباب بنات هسه نبدا بالثاني، هذا اللي وقع هو. اس ألف مبروك تستاهل. شكرا لكم شباب بنات. وطبعا عندي قناة على التليجرام، اللي يحب يشرفني راح اخليكم الرابط اسفل الفيديو، وان شاء الله ان شاء الله قناة تعجبكم، طبعا خاصة بي فقط. وشباب هاي راح تطلع هنا دائرة صغيرة، اتمنى تضغطون عليها وتشتركون بقناتي وتشرفوني، وكلكم اصدقائي وصديقاتي، واتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. مع الف سلامة. That's the wrong number. لا تنسون الاشتراك بالقناة، الما يشترك لا يشترك.